السلام عليكم الخوت. اليوم ان شاء الله نشوفو تي بي ديال ريغولاسيون اوتوماتيك. بالنسبه لا ريغولاسيون فيها بليزيور ميثود، كاين ريغولاسيون طور، كاين ريغولاسيون بيدي، كاين بليزيور ميثود. دونك حنا اختارينا ابسط ميثود هي ريغولاسيون اوتوماتيك توتوريال. دونك الكي تشارج اللي عندي هو عندي ملي يكون عندي النيفو الموتور بون كتكون في ليطا مارش، وملي يكون عندي النيفو با كيكون عندي الموتور في ليطا لاري. دونك باش نخدم هاد الكي تشارج هذا بالنسبه للاريس الماتريال نحتاج لو ديجونكتور انتيريبتور ديفيرونسيال بور بروتيكسيون ديال الكود سيركوي و فاز لاماس، و كاين ديجونكتور ديال بارتي كومون، و عندنا لو ديجونكتور موتور بليس بلوك اديتيف باش نديرو بروتيكسيون كونتر سيرشارج ديال بارتي كومون ديال لي كونتاكت نورمالمون اوفير و فيرمي. اون بليس عندو هاد البلوك هذا باش نديرو لا مانتونونس ديال الموتور باش ندير لا كونسيناسيون. و دونك هاد ديجونكتور موتور بور بروتيكسيون كونتر سيرشارج كود سيركوي. اون بليس عندنا كونتاكتور، هاد الكونتاكتور ديال شنايدر الكتريك. دونك كونتاكتور فيه 3 كونتاكت دو بويسونس و فيه لا بوبين، و لي كونتاكت كاين هاد كونتاكت نورمالمون اوفير و كونتاكت نورمالمون فيرمي، و هادو ديال لا بوبين A1 A2. دونك وكاين اون بليس كاين رولي فاز. هاد رولي فاز الدور ديالو هو بروتيكسيون كونتر المونك دو فاز. الا كان عندي مثلا شي مونك دو فاز ولا شي كابل مقطع في هاد فاز 1 فاز 2 فاز 3، دونك رولي فاز كيقطع الانستالاسيون. دونك ضروري في لي انستالاسيون تريفازي، اي انستالاسيون تريفازي خصها تكون فيها رولي دو فاز باش يدير لنا بروتيكسيون ديال مونك دو فاز، حيت الموتور اللي دار دو فاز غيتحرق و يعني غيمشي. دونك ضروري باش نديرو هاد الرولي دو فاز في لي انستالاسيون تريفازي. اون بليس نحتاجو رولي دو نيفو. دونك هاد الرولي دو نيفو هو اللي فيه لي سون، دونك سون ديال الكوم و نيفو با و نيفو او، وفي دو كونتاكت نورمالمون اوفير و كونتاكت نورمالمون فيرمي باش كنخدمو بارتي كوموند. اون بليس في لاليمونطاسيون ديالو ديال A1 A2 فيها 220 باش يدير لنا لو فونكسيونمون. دونك هادشي اللي نحتاجو باش نديرو هاد كي تشارج ديالنا. وعندنا الموتور بومب اللي هو الموتور تريفازي. دونك لي لون عندنا لي لون ديال سيناليزاسيون، عندنا هادي ديال مونك دو فاز، وهادي ديال مونك دو، وهادي ديال ديفو تيرميك، وعندنا مارش و لاري. بالنسبه للمارش و لاري و ديفو ديال الموتور بومب، وعندنا هادي ديال مونك دو، وهادي ديال مونك دو فاز. دونك وعندنا هادي ديال لاري ديرجونس. دابا الاخوان من بعد ما شفنا لاناليز دو ماتريال، دابا غنشوفو الشيما اللي تعطينا في الشيما بلي سيركو دو بويسونس سيركو دو كوموند. دونك ها هي الشيما معنا كما كتشوفو، ديجونكتور موتور، لي كونتاكت دو بويسونس، لي كونتاكت ديال رولي تيرميك. دونك انا اصلا ما عنديش رولي تيرميك، عندي غير ديجونكتور موتور في يعني بارتي مانيتيك بارتي تيرميك. دونك وعندنا الرولي دو فاز، وعندنا الرولي دو نيفو، وهادو لي سوند ديال اللي غنديرهم في الريزيرفوار ديال الكوم او مينيمال او ماكسيمال. وعندنا الموتور بومب افيك لا تير، وعندنا البارتي كوموند. دونك سيركوي ديال كوموند عندنا ديجونكتور دو بول، وعندنا لي كونتاكت ديال تيرميك ديال ديفو تيرميك ديال الموتور بومب، وعندنا لاري ديرجونس اون كا شي مشكل يعني كنخدمو بهاد لاري ديرجونس. من بعد كاين الكونتاكت ديال الرولي دو فاز، الكونتاكت ديال الرولي دو فاز ديال بارتي كوموند ديال الرولي دو فاز. دونك عندو فيه كونتاكت نورمالمون فيرمي، يعني ليطا ديال لي فاز كوريكت، يعني كلشي مزيان، فاز 1 فاز 2 فاز 3 كيعطيك ان كونتاكت. الا ما كانش عندك مقطع لك شي كابل ولا كان سونس انفيرس ديال لي فاز كيعطيك واحد المونك دو فاز، واحد لا لومب ديال مونك دو فاز، لان عندك ديفو ديال مونك دو فاز. دونك اون بليس الا كان عندك لي فاز كوريكت راه مزيان كيعطيك كونتاكت. كيجي هنايا كاين كونتاكت ديال الرولي دو نيفو، الا كان النيفو مزيان كيعطيك كونتاكت وكتخدم لا بوبين وكتسدو كونتاكت ديال البويسونس وكيخدم الموتور. والا ما كانش النيفو في نيفو كيكون عندك النيفو با
وكيعطيك كونتاكت في يعني كيشونجي ليطا كيعطينا هاد لا لونط ديال مونك دو. دونك بان النيفو راه في البا وما كيبقاش كيديزيكسيتا الموتو بون. دونك وعندنا لي لونط ديال سيناليزاسيون. الكونتاكت ديال 13 14 خدمنا به مارش ديال لا لونط ديال مارش ديال الموتو بون. وكاين كونتاكت نورمالمون فيرمي ديال الكونتاكتور تا هو خدمنا به لاري ديال الموتو بون. وهذا لا لونط ديال سيناليزاسيون ديال ديفو ديال الموتو بون. دونك هادشي اللي كاين. بالنسبه لابوكل ديال الريغولاسيون، دونك اول حاجه ملي كنهضروا على هاد لابوكل دو ريغولاسيون، سواء ريغولاسيون طور ولا بي دي ولا هاد لي ريغولاسيون بوكل اوفير بوكل فيرمي. دونك اول حاجه كنهضروا عليها هي كابتور. سي كوا كابتور هو واحد ديسبوزيتيف اللي كيكونفيرتي اون غروندور فيزيك لواحد غروندور الكتريك. دونك هاد الغروندور فيزيك يقدر يكون نيفو، ديبي، تمبيراتور، اكسيليراسيون، ديبلاسمون. دونك كاين واحد المجموعه ديال المقادير الفيزيائيه اللي كنحولوها حنا لواحد السينيال الكتريك. دونك بالنسبه لي سينيال الكتريك كاين 3 سينيال. كاين سينيال توتوريان، سينيال انالوجيك وسينيال نيميريك. دونك بالنسبه للكابتور ديال لي سينيال توتوريان كاين بليزيور كابتور بحال لي ديتيكتور بار كونتاكت و لي ديتيكتور سون كونتاكت بحال لي ديتيكتور دو بروكسيميتي كاباسيتيف اندكتيف مانيتيك. كاين لي كابتور انالوجيك بحال بي تي سون تيرموكوب هادو ديال لي تمبيراتور. كاين بزاف ديال لي كابتور. كاين لي كابتور ديال مثلا نيميريك كيسموا لي كودور ابسولي، سواء كودور نيميريك ولا كودور انكريمونتال. دونك حنا اسمع عندنا اليوم عندنا كابتور توتوريال. دونك عندنا لي سون 3 سون. عندنا الكون والنيفو با والنيفو هو. دونك هاد 3 كابل كي كونفيرتي الغروندور فيزيك اللي هو النيفو في سينيال الكتريك. هذاك السينيال الكتريك اللي كيتحول عندنا دو فولت ولا 10 فولت. الا كانت عندنا دو فولت صافي دير راه عندنا النيفو با، ولا كان 10 فولت صافي دير راه عندنا النيفو هو. دونك اون بليس عندنا الكونترولور هو الرولي نيفو. نورمالمون في لي زونتربريز اللي تري غون دونك عندهم كونترولور كيخدموا يعني ريغولاسيون اوتوماتيك لوطومات. يعني تكون عندك كونتري انالوجيك وسورسي انالوجيك ممكن دير ريغولاسيون بي دي ولا يعني سوا بوكل اوفير ولا بوكل فيرمي. دونك حنايا خدمنا ابسط ريغولاسيون. دونك الكونترول عندي هو الرولي نيفو. دونك كيجيب لانفورماسيون ديال ريزرفوار وكيعطي لوتوريزاسيون لاكسيونير ديالي. هاد لاكسيونير هادي في ليطا مارش ولا ليطا لاري. الا كان مثلا نيفو با كيعطي لوتوريزاسيون ديال لاري، ولا كان نيفو هو كيعطي لوتوريزاسيون ديال مارش. دونك بالنسبه للاكسيونير كاينين بليزيور اكسيونير. مثلا موطوبون عباره عن واحد لاكسيونير اللي هو توتوريال. مثلا لي فونطور كاين مثلا لي بومب ايميرجونت، كاين لي فيران. هادو كاملين دي زاكسيونير توتوريال. كاين دي زاكسيونير انالوجيك، مثلا ديفان ريغولاتريس كتكون مثلا بسينيال طونسيون 0 فولت ولا الكادر ملي امبير ولا. دونك ريغولاتريس يعني فان ريغولاتريس يعني كوموندي بالكورون ولا طونسيون. دونك حنا خدامين غير توتوريال. دونك عندنا هاد الموطوبون عندو 2 زيطا، سوا 0 سوا 1. يلا دابا غنبداو في بارتي ديال ليسي ديال السيما ديال سيركو دو بويسونس سيركو دو كوموند. دونك بالنسبه لسيركو دو بويسونس عندي لاريفي جات ديجونكتور 4 فيل. السورتي ديالها مشات ديجونكتور موتور. السورتي جا الكونتاكتور ولا سورتي ديال الكونتاكتور مشات للموتور ديريكسيونمون. دونك عندنا تريفازي شديناها من لو ديجونكتور موتور، يعني فاز 1 فاز 2 فاز 3 ديال الكونترول ديال لي فاز ديال الروليت فاز. وبالنسبه للروليت نيفو عنده لي سون ديالو ديال النيفو باش نعرفو واش النيفو با ولا النيفو بو. هذا دابا لو ديجونكتور ديفيرونسيال و لو ديجونكتور موتور و ديجونكتور ديال البارتي كومون.
ها هو كيما كتشوفوا معايا لي طالاري ديال الموتور، وعندي مونك دو يعني النيفو با اكتيفي، يعني اكتيفي النيفو با يعني الموتور في ليطا لاري. دونك انا شنو بغيت انا في النيفو هو يكون الموتور في ليطا مارش، وملي يكون عندي النيفو با يكون هو في ليطا لاري. دونك حنا عندنا النيفو با دابا حاليا دابا عندنا نيفو با، دونك الموتور في ليطا لاري. دونك ملي غندير لي سون في الريزرفوار ديال النيفو، دونك غتاكتيفي عندي النيفو هو والموتور غيولي في ليطا مارش. دونك ها هو الموتور في ليطا مارش. دونك غادي ناكتيفي النيفو هو، اون فوا ناكتيفي النيفو با ها هو الموتور في ليطا لاري، ناكتيفي النيفو هو ليطا مارش. دونك ريغولاسيون طوب يعني دابا حاليا نيفو با اكتيفي، هنايا نيفو هو لي لون عندنا اللون ديال مارش هي اليمي، واللون ديال لاري ملي يكون عندنا نيفو با وعندنا المونك دو تا هي صار اليمي. دونك وبقى لنا ديفو تيرميك، دونك ناكتيفي النيفو هو الموتور كونت قدام في ليطا. نجربو دابا الديفو تيرميك نشوفو واش يطيح سيرشارج ولا لا. دونك هنايا ندير تيست، ها هو الموتور طاح ديفو تيرميك وشعلات لا لامب ديال ديفو تيرميك. دونك نعاود نريغني الموتور. دونك سا مارش كيما شفتو معنا سيستيم امبيكابل. دابا شنو بقى لنا؟ بقى لنا نحيدو فاز 1 ولا فاز 2 ولا فاز 3 ونشوفو الموتور باش يديكلونشي يطيح في مونك دو فاز. دونك سي هشام السباح هو ريسبونسابل ديال الماتونس الكتريك، يخدم سو طونسيو باش يدير لنا العمليه هذه. دونك تفضل سي هشام باش دير لنا لوبيراسيون هذه. نحيدو فاز 1. دونك ها هو الموتور طاح ديفو وبالطون شعلات لا لامب ديال مونك دو فاز. حيد لا فاز 2. دونك ها هما كما كتشوفوا معايا الموتور في ليطا مارش لان النيفو هو اكتيفي. دونك ها هو حيد لا فاز 2، ها هو المونك دو فاز والموتور عطانا في ليطا لاري. دونك ها هو رجع لفاز 2. دونك نشوفو فاز 3 كذلك نشوفو واش يديكلونشي الموتور ولا لا. دونك حنا خدامين سو طونسيون، ها هو ديكلونشا الموتور وعطانا لا لامب ديال مونك دو فاز. و غنرجعو دابا لا فاز. دونك فوالا سي تري بيان، سيستيم خدام امبيكابل. دونك هاد لا ريغولاسيون درناها ديال اوتوماتيك على دو ديماراج ديريكت. دونك سي تري بيان يعني فونكسيوني بيان. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.